आना है हम हैं अराकान रोहिंग्या सल्वेशन आर्मी आजादी की है हमारी ये कहानी। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيان قروش باتو خدون من جسوال غرده جيبت البابة كسو خطا هنا يا الله جيبت الخطا خلي دي بيشا بيشي وشان تلاقي غيبت الخلاصة كي هو برنا بيان خطا لغا جان حاسد جيبت إن بيكون الخلاصة عايز زمان الشر دينه واري زار دينه واري إتر خانس خنا خير نماسون إبه خنا خير نخون إبه منجي دقفون অশান্তিয়ন এইবার বদনামি করিব এই বদনামি করি কি করি দে জিবারে বেদেনে পারি এবারে আর বেশি আদজ্জা শেষ করুন হাদিন দি ফেলন আর আদজ্জা শেষ কি আর হাসানাত আর নফসম মাঝে আর হাসে বেশি আদজ্জা শেষ হইতে কি হলে আল হাসানাত হাসানাতিন আর দুশ্মনরে দি ফিরিয়ে দিয়া যেতে মনে না হতে পারে দি ফিরিয়ে দিয়ে গিবত করে দিবারে দি ফিরিয়ে দিয়া إخواني ذكرك أخاك بما يكرهه en khudun khata hon de khata gon arba'i funi le gam nalage hen in rigi bot kodiri hetalla binna sore wale bole إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان binna wale ara zuban re ki gori dadda bot gori aitab gori kalla zuban de soy sorot dile ara be gon soy suri bari zuban be ha sorot dile ara te be gon te be hoje bore e zuban yana duriya فإن استقمت استقمنا وإن وجدت وجدنا سبحان الله حيثما صحيح حيثما جاسي لقد الله بيان جيوت كلا قتام جيوت تتغم مجارا الله ذكر قرينا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر إن قرينا سبحان الله عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماته هذا الله الرسول صلى الله عليه وسلم كي هويه أو إيمان الندى بنداكل خطا بالا خطا فبل بالا خطا خوينا بل ندمرتك وين أردت خدون ضرورة سي بالناس روديره هو جاجة دلله جيبت غري هذا النوري جيبت غري هو بالناس خدون خماسة أرين كنا غري بالناس آية الكرسي فرو سورة الإخلاص فرو سورة الناس سورة الفلق فرو بالناس الدعاء فرو أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير يا أخواني بالناس والدعاء ربي أسألك خير ما في هذا اليوم خير ما بعده أعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر إن فرانا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إخواني إن فرانا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا إخواني الله تند وأقراه اللهم إني أصبحت أشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك الله تغفرنا يا أخوان الله خاصد وغرنا يا أخواني الله تماغونا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا إخواني بالنصر جيبت كلا قلتها هذا النبي جيبت كلا قلتها دين ما جيبت كلا قلتها رسول صلى الله عليه وسلم على رد وشيك دينوني بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور إخواني في الله همشي الله ذكر على الزوان مراكيهم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي
اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. يا إخواني، الله تنار ما قمد. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. إخواني في الله، إخواني في الله، قيوة تدورتك، حسد تدورتك، بطغمان تدورتك، قايلة تدورتك. مسلمان باي الله دعا غريبة، مسلمان الله دعا غريبة، نيدر الله دعا غريبة، نيدر ما باه الله دعا غريبة، موري جيدي دون يغنى وشيها ستر الله دعا غريبة. إخواني، شريكا مجي بداتا مجي واقعا لتن الله يباسي والله لتن ماجبا فرشان تباسي والله لتن ماجبا. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الله وين بيقول إن دعاء قرأ الله تمام. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الله تمام قال الله تبارك وتعالى خلد ما حرمنا غريبه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله تبارك وتعالى أنا بقول هذا النار بإن الدعاء ولا توفيق دك اسمه زبانة تنخرا والفاس نيرين الله على الحفاظ قروك زيدون سوكي خراب شيء كل ذكي الله ينتظر بقرار باسوك. إخواني دماغ زيدون خراب شيء ترسين تبافنا قرين الله باسوك. يا الله أنا حاجة تريد وتريد فرا قردي الله. يا الله أنا رب ترددون بير ما تشيوا قردي الله. يا الله أنا رب ترددون حاجة مناسه والله زيدون ضرورة الله ما نحسب يكون ضرورة لتوان غيب تفرا قردي الله. والله أنا رجعنا وشي أنا المسلمان بينين هو الجوال شيخ الأستاذ بدون وريجي الله ترى الجناح تمام ترى القبر روضة من رياض الجنة ونجو. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين أنا لا تندوا ساير أنا لا كدوا بجو الله يبقى نوره حفاظ قروان.